یار پرون مو زما د ملګری ابو عاصم یو ویډیو جوړه کړې و، تاسو ملګرو دومره ریپورټ کړی و د سایق قاسم المنزلي بارکي چې هغه ویډیو بیا ډیلیټ شو. لكلم يا ابو عاصم الموضوع هذا. امس تكلمنا في الموضوع هذا، ولكن للاسف الناس ما ادري في حسد ولا شيء كنسل كله هذا مقطع يجي ستوب. انا كلام المهنه، اي مهنه موجوده فيها سائق خاص وشغل عند كثير ما في اي مشكله. ايوه المشكله انه سائق خاص يشتغل برا عمل حسابه او يشتغل عند شركه ثانيه، وبعد مثلا هو يسوق سياره شركه، هذا في غرامه عليه وعلى الشركه نفسها 100,000 ريال. ايوه واحد سؤال ابو عاصم، لكن اي احد مثلا هو سوي صوره حق شرطه او بوليس وركب في السوشيال ميديا، هذا جريمه ولا لا؟ ركب في السوشيال ميديا صورة، ركب صورة حق شرطة هو في تفتيش وركب فيديو. جريمة. أيوة جريمة. لا تركب كده جريمة، هذه غرامة، هذه جريمة. أيوة دوستو زه تاسو ته ځکه دغه وایم چې کله تفتیش شروع وي تاسو تصویر ضرور بس دا ویډیو په سوشل میډیا باندې شریک کړئ، دا جرم دی. شکرا یا ابو عاصم، جزاک الله خیر.